بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا. يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لا يذوقون فيها بردا
ولا شرابا إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر